السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. جبت لكم واحد المشروع خياتي تاع الطفولة، تاع الوقت الجميل. البنات على بالي كامل كامل اللي راهم يسمعوا فيا فتنا على هذا الوقت القيلوله. البنات قولوا لي نتوما واش من الوقت اللي كنتوا تروحوا تشرو هذا les glaçons، ولا واش من الدار، ولا كنتوا تخدموه غير في داركم؟ حنا كانت عندنا جارتنا هكذا نروحوا نشرو عليها مع الزوج ولا مع الثلاثة ديروا ما شاء الله. جبته لكم بذوق الرمان وانتم اختاروا الذوق اللي حبيتوه بمقادير مضبوطة ونعطيكم السعر ان شاء الله. قلت لكم البنات هذا المشروع مربح وغير في الدار وسهل التحضير. خياتي جيبوا لي غير 3 علمه وال sirop وارواحوا نخدموه يا البنات. شوفوا كيفاش يجي اللون تاعو. نعطيكم تانيك واحد الخليط ديروه باش يخرج لكم هذا اللون الشباب. يلا نبداو بسم الله على بركة الله. حاجة الاولى خياتي نجيبو ريتله نتاع الماء عادي، يكون بارد ولا يكون عادي من الحنفية. هكذا عندنا ريتله نتاع الماء. نجيبو الكاس هذا تاع ام وليد، على بالي كامل عندكم في الدار. اليوم استعملت هذا ال sirop تاع الاطلس، بزاف بزاف شباب خياتي، لا لقيتوه اشروه. شوفوا البنات هذا ال sirop كاين اللي يبيعو 15000 وكاين اللي يبيعو 17000، كل حانوت كيفاش يبيع. انتوما روحوا عند les grossistes البنات هكا باش تدوا المنتوج تاعكم رخيص وتزيدوا تربحوا كتر وكتر. شوفوا البنات انا هنا درت كاس وربع، كاين شتهم بزاف اللي يديروا كاس بصح ما قنعنيش، زدت انا هذاك الربع باش يجي الشباب خياتي، فهمتوا؟ هكا جيبوا غير fouet ولا فرشيطه هكذايا خلطوا بها الخليط تاعكم. هنا دوقوه البنات، اللي حبت الحلاوة بزاف ولا حبت ديروا لوليداتها في الدار دير كاس ونص، واللي دارت مشروع خياتي دير كيما انا كاس وربع. البنات شوفوا السر اللي نزيدو نضيفوا له هو ملون احمر خياتي، هكا باش يجيكم هذاك اللون الاحمر الشباب. البنات يعطيكم اللون رائع يشهيكم باش تاكلوه، وتاني كي تبيعوه هكذا اللي يشري عليكم يعاود يولي ليكم. شوفوا القوام اللي تتحصلوا عليه، شوفوا اللون الرائع بزاف بزاف الشباب. دوكا نروحوا les gobelets تاوعنا خياتي. هاد القرعة قلت لكم وريتها لكم دوكا بني كي تشروها تخدموا بها شحال من خطره. شوفوا البنات عندنا هاد les gobelets الصغار ولا تحبوا les gobelets الصغار الكبار، فهمتوا؟ شوفوا كيما هاد les gobelets الصغار احسبوهم 1000 فرانك هكذايا لل gobelet. قلت لكم روحوا شروه عند les grossistes هكا يبيعوا لكم المنتوج رخيص، فهمتوا؟ مع نتوما تخدموا في الصيف شرو شحال من paquet تاع les gobelets كيما تعرفوا تبيعوا فيه، ما راكوش رايحين تقلعوهم من les gobelets وتبيعوهم. شوفوا هنايا انا الكمية نقول لكم شحال خرجت لي. شتو هادو les gobelets صغار خرجت لي 10 نتاع les gobelets. هكا البنات نديروه في الفريجيدار يبرد معانا. و les gobelets هادوما الكبار درت 4 منهم. شوفوا هاد les gobelets الكبار بيعوهم 1500 حتى 2000 خياتي، فهمتوا؟ على حسب المنطقة نتوما اللي تكونوا فيها، بصح يرفدوا لكم البنات هاد les gobelets الكبار بيعوهم حتى 2000 هاكا خياتي. قلت البنات ريتلا نتاع الماء تخرج لكم 10 les gobelets الصغار و4 les gobelets في الكبار، هكا باش ديروا حسابكم وتعرفوا نتوما حسبوا. وشوفوا قلت لكم القرعة تاع ال sirop تخرج لكم شحال من كمية، فهمتوا؟ ماشي غير هاد الكمية، سماتك راكو رابحين فيها ان شاء الله 100%. نتوما غير تكلوا على رواحتيكم وخدموا، وان شاء الله ربي يرزقكم من كل باب، ان شاء الله ربي يرزق اي واحد محتاج. خدموا البنات خدموا، ما تخلوش تمدوا يديكم ولا تسناو كش واحد يشريكم، اخدموا باش تشرو نتوما واش راكو حابين. اللي مازال ما دارتليش اشتراك نقول لك ربي ينورك، ديري لي اشتراك وفعلي الجرس هكا باش يلحقكم كامل الجديد باذن الله. راح نحط لكم مشاريع للصيف ان شاء الله، نحط لكم ايس كريم، الفلاش، اي مشروع يدخل لكم الربح ان شاء الله راني رايحة نحطه لكم. شوفوا خياتي les gobelets هذوك الكبار ما تعمروهمش مليح بزاف باش ما يدفقوش معاكم. هذا ما كان. شوفوا نكمل نعمر كامل الكمية معاكم، ما حبيتش نحذف لكم باش تشوفوا الكمية شحال خرجت لي، باش نكون الصدق والمصداقيه مع متتبعات التوعي. هكا البنات. نتوما شوفوا خدموهم في الليل كيما انا وجدتهم هكذا في الليل، مع الصباح تلقاوهم جامدين يا خياتي. وزيدوا خدموا مع العشية لو كان تكون عندكم البيعة بزاف، على حساب كل منطقة كيفاش. كاين اللي يكون عندهم البيع ماشي يخدموا في الليل ويخدموا مع العشية ويزيدوا يعمروا مع الصباح. هكا البنات شوفوا كيفاش. نتمنى قناتي البنات تعجبكم وتخلوا لي الدعم تاعكم وتخلوا لي تعليقاتكم، نجاوب كامل خياتي. قولوا لي انتم من مالفين تشرو هاد les glaçons، لا فتوا عليها في الصغر ولا ما فتوش عليها، هكا باش نعرف متتبعات تاوعي واش من منطقة راهم يتابعوا فيا. شوفوا هنا قربت نكمل كامل الكمية كيما راكم تشوفوا خياتي. عمرت قلت لكم les gobelets الصغار 10 وهادوك الكبار عمرت 4 هكا البنات. دوكا ندخلهم مباشرة للمجمد خياتي، نخليهم ليلة كاملة والصباح نجي نوريها معاكم. شوفوا هكذايا كملت كامل ال sirop تاعي. شوفوا ما شاء الله خياتي. نتوما في ال congélation ديروا plat وستفوا فيهم les gobelets تاعكم البنات باش ما يدفق لكمش، باش لا تدفق لكم يدفق لكم في ال plat ما يوسخ لكمش الفريجيدار. شوفوا عندي اعواد الخشب هادوما paquet يدير 14000، بصح نتوما كي تشروه في ال grossiste البنات تشروه رخيص. وهادوك المغارف البنات تاع la crème يتباعوا بالكيلو ماشي غاليين البنات. قلت لكم كي تشروه هكا بالرخص تشروه رخيص كي تروحوا لل grossiste، ماشي كي تشروه من المحل تاع la crème، فهمتوني؟ كيما راكم تشوفوا البنات. شوفوا بعد ليلة كاملة كيفاش خرجت لي النتيجة ما شاء الله البنات، بزاف بزاف جا بنين رائع. نتمنى تجربوه وتفرحوا به وليداتكم، على بالي رايحين يهبلوكم كل دقيقة يقولوا لكم اعطينا ناكلو، بصح معليش الفرحة تاعهم تسوى الدنيا وما فيها. واللي راح تخدموا المشاريع نقول لكم ما تنساوش تدعيوا لي خياتي بالمثل هكذايا، ان شاء الله كامل تنجحوا فيه ويدخل لكم مصروف ما شاء الله. شوفوا نحل معكم وحده ونوري لكم اللون خياتي والنتيجة رائعة. نتمنى كامل تخدموه وتذوقوه هكذا ان شاء الله ينجح معاكم. شوفوا كيفاش جاني ما شاء الله. هنا بناتي كانوا واقفين عليا خياتي ما خلاونيش كامل نصور لكم باش هما تانيك تشوقوا باش يذوقوه ويعطوني رايهم. شوفوا البنات النتيجة رائعة. ماليا غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، الى الملتقى وصفات اخرى، مع السلامة.